عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديدة من les vidéos نتاع ال menu MVR. Donc اليوم باش نحاولوا نحكيو على ال menu compte. كي ندخلوا ال menu compte باش يعطونا un sous-menu donc utilisateur. Donc نعمل في création تاع les utilisateurs نتاعي. Donc كيما تشوفوا هنا par défaut عندنا un utilisateur اللي هو l'admin. Donc au cas où زاد تحب تموديفي ال mot de passe نتاعك، donc انا نجم موديفي ال password. Donc انا نقول لك ancien mot de passe وتعاود تبي nouveau mot de passe هونيا وتعاود تكونفيرميه مرة أخرى. Donc confirme de mot de passe اللي هي l'indice. Donc هنا كيما تشوفوا juste انا في l'admin ما نجمش نموديفي حتى شي خاطر هو un compte administrateur، donc عنده la main باش يموديفي كل شيء. Donc هنا كان تحبوا juste تاجوتيو un schéma de déverrouillage، donc نجم نحط هنا ال schéma نتاعي، نعمل له création encore ما عنديتلوش création من غادي كاين. Donc انا زاد فما phase جديدة زادوها مع ال MVR 4.0، نحط adresse MAC نتاع l'admin. Donc انا يولي l'admin ما يجي يحل ال session نتاعو كاش à travers ال PC اللي هو يدخل منها ال réseau. Donc نحط l'adresse MAC نتاعها هونيا. Donc هنا كيما تشوفوا زاد نجم نعمل ajouter. Donc هنا نجم نحط simple utilisateur كيما تشوفوا. Donc هنا les menus وليت نجم نختار باش نفكتي له l'utilisateur، donc les sous-menus اللي يجم يدخلوا لهم ولا ما يدخلوا لهمش. Donc نجم تعطيه في ال recherche شنو هما les كاميرات اللي اكسيدي لهم وكيف كيف في l'aperçu. Donc انا هذايا نجم نجوتي زاد direct اللي يحل نعمل l'authentification à travers l'MVR ولا directement على Smart PSS. Donc انا زاد فما groupe utilisateur. Donc انا كان تحب فما un groupe معين نتاع utilisateurs، اذا عندك plusieurs utilisateurs نروغروبيهم في groupe واحد برك ونعطيهم les privilèges. Donc par exemple اذا تحب juste شكون يكسيدي على quelques caméras، donc par exemple ال groupe نتاع كاميرا نقولوا الاربعة الاولى. Donc انا وعندك انت certains utilisateurs برشا، نقولوا اربعة ولا خمسة utilisateurs، باش ما نقعدوش كل مرة نفكتيو لهم الاربعة ولا الخمسه، juste نفكتي لهم ال groupe هذاك، automatiquement يولي هو يعطيهم l'accès على الاربع كاميرات هكوما. Donc عندنا زاد utilisateur en vif. Donc l'en vif par défaut عندنا l'admin. Au cas où زاد انت تسحق تحب تجوتي un utilisateur واحد اخر en vif، نجمو نجوتيوه لنا en vif. Donc هنا كيما نقولوا en vif نقولوا caméra d'autres marques، كيما نقولوا مع par exemple l'Hikvision ولا ال HiLook ولا donc caméra donc تبدا autre marque. Donc قبل كي نحكيو في الاتش دي سي في، الاتش دي سي في دونك فما des protocoles كيما Dahua تخدم على ال HDCV، l'Hikvision تخدم على TV، وفما CVBS قبل، donc l'XV غيرهم الكل. هنا كي نقراو نحكيو IP، donc ما عادش نحكيو لا HDCV لا شي. Donc تبدا une autre marque نحكيو بحال protocole l'ONVIF. Donc هنا نثبتوا الكاميرا نتاعنا فيها l'ONVIF ولا اذا نحبوا نخدموها على ال MVR Dahua. Donc تبدا هي d'autres marques ماهيش Dahua، لازم نثبتوا الكاميرا فيها l'ONVIF ولا، ونعملوا فيها كيف كيف utilisateur باش نجموا نجوتيوها هونيا. وعندنا donc هنا un autre sous-menu، donc réinitialiser mot de passe. Donc هذا نستحقوه وقت اللي انت encore نسيت ال mot de passe نتاعك. Donc لازمك تكون حاطط ال mail، قلت لكم انا déjà في ال phase d'initialisation، وتحط les questions sécurité باش encore نسيت ال mot de passe نتاعك نهار اخر ولا l'utilisateur par une mauvaise utilisation بدل ال mot de passe من غير ما يشلق. Donc انا juste تحط انت les questions sécurité ولا ال mail باش تنجم تريكوبيري ال mot de passe نتاعك نهار اخر. Donc هذا كان المينيو نتاعنا compte. تابعونا في الفيديوهات القادمين ان شاء الله.